عليكم جهاد محمدي معكم. لا ديرنيير فوا في لا فيديو اللي فاتت شفنا لي باز تاع لو سيستيم نيرفو كيفاش يرياجي كي نكونوا اون سيكوريتي، كيفاش يرياجي كي نكونوا اون دونجي، كي نكونوا ايموشنيل. هادوك هما لي باز تاع لو سيستيم نيرفو كي كونت يساجي دو لا سونتي مونتال. كاين سب كومبوننتس بصح شنو في ذا بوليفاغال ثيوري هادوك هما لي باز وهذوك واش لازم نعرفوا، ومن لهنا كيما نقولوا ننطلق ونبداو نفهموا لي ديتاي ونعاودوا دائما نولوا لهادوك لي باز. داكور اليوم راني رايح نفهمكم وشنو هي، اسمحوا لي نفيريفي لو سون فوالا. اليوم حبيت نفهمكم وشنو هي لا نوروسيبسيون. حكموا مليح لو مو هذايا نوروسيبسيون نحطوه ابار. قبل ما نفهموا لا نوروسيبسيون لازم نفهموا شنو هي لا بيرسيبسيون، باسكو عندهم ايقاع واحد. نوروسيبسيون بيرسيبسيون بريفيكس واحد. داكور صح. لا بيرسيبسيون وشنو هي؟ لا بيرسيبسيون سي بار اكزومبل انايا نتلاقى مع بنادم، نروح نبدا نقصر معاه اترافير لي فيرب لي مو كيفاش يكومونيك معايا اي تو، نقولوا نقصر معاه بوندون 20 مينوت. ابخي نروح للبنادم ومن بعد كونسيامون نبدا نخمم، نبدا نقول تما هاد البنادم بنادم انتيك خلوي، ولا نبدا نقول هو البنادم هذاك ما درنا والو. لا بيرسيبسيون هي سي ان ايفور كونسيون نديروه واعي، هي طاقه واعيه باش نخمو، باش نجوجيو اي عفسه اوتور دو نو. داكور باش نجوجيو اي عفسه اوتور دو نو. و لا فيتيس اللي باسكو هو عنده ريلاسيون مع الثينكينغ، مع التخمام، مع لي بونسي، داكور مع التفكير. الافكار تاع لا بيرسيبسيون الوقت اللي يبداو يخدموا فيه هو 500 ملي سكوند. ما باليش يقولوا ملي سكوند اون عرب، مي 500 ملي سكوند. 500 ملي سكوند باش نبداو نخدموا with the perception، باش يتاكتيفا the perception. داكور صح. ايماجيني دوك حنايا رانا عايشين في الغابه كيما لي تريبو تاع بكري، ابخي ياتاكينا سبع. اسكو رانا رايحين، اسكو لا بيرسيبسيون رايحه تكفينا باش نهربوا ولا باش نبروتيجو روحنا من هذاك السبع؟ نو، باسكو 500 ملي سكند 500 ملي سكوند ما يكفوش باش نسيرفيفيو في لا ناتور. على بها لو كور هيومان عنده ان اوتر ميكانيزم، ان اوتر اسبي يعطولها لا نوروسيبسيون. لا نوروسيبسيون هذه واش دير؟ تعاوننا باش نسيرفيفيو، باش بلا ما نخمو لو سيستيم نيرفو ديالنا ديريكت يرياجي. هذه جايه below consciousness. كاين awareness you are aware، بصح كاين below awareness. داكور شغل بلا ما تخمم يرياجي كيما قلنا fight or flight freeze response. داكور هادو هما لي باز لازم نخمموا فيهم ونعاودوا نقولوا لهم دائما. دوكو ايماجيني لا بيرسيبسيون يعطينا ان ليون ولا ان سبع ان ليون ولا ان بريداتور. ما نقدروش نخمم، ما تقدرش تخمم لو كان تبدا دير تما لازم ندير هكذا نصوتي امبوسيبل. سوا حتجيك فريز ريسبونس تتخبى تريح مخبي باش ما يشوفكش، سوا تهرب سوا تضارب. سا ديبون لا سيتوياسيون اللي راك فيها واش تقدر دير في هذاك لو مومون. داكور دوكو هنايا سي هذا هو لو بروميير تروك اللي راني حاب نفهمكم على لا نوروسيبسيون. لا نوروسيبسيون جايه لتحت في لو سيستيم نيرفو. صح. دونك ندخلوا شويه في لي ديتاي تاع لا نوروسيبسيون. لا نوروسيبسيون تمشي ب 3 نيفو. عندنا لو نيفو اكسترن اوتور دو نو في لونفيرونمون، عندنا لو نيفو انترن واش يصرى لداخل وشنو هما لي زيفي اللي يصراو، وعندنا لو نيفو تاع لا دولور تاع ذا بين لوي ميم، وشنو هي لا دولور فيزيك اي ايموشنيل اكزاكتومون واش تقدر دير وشنو هي المعنى ديالها. ça va être simple. نبداو بلو كوتي interne. نبداو بلو كوتي externe. C'est mieux. Le côté externe, supposons بلي كاين عباد عندهم des histoires traumatiques, عندهم des expériences صراو لهم في le passé، صار لهم un truc traumatique. تلقى هذوك العباد جينيرالمون على بالي بلي نتوما you can identify yourselves with. انا عندي شغل c'est pas comme si I had the best experiences. البنادم هذاك اللي عنده ان تروماتيزم يروح باغ اكزومبل ان سوبر مارشي، يروح لان سوبر مارشي
ما يقدرش يحمل العباد، ما يقدرش يحمل يريح مع العباد، ويريح غير يشوف لو كوتي نيجاتيف تاعو كيكون مع العباد برا. هذه تاني سا ريفيان كيما باغ اكزومبل نقولوا بلي بنادم راهو في غابه وعلى بالو بلي الغابه هذيك معمره بلي بريداتور، معمره بالسبوع ايتو، ما راهوش راح يكون الاز، ما راهوش راح يحس روحو اون سيكوريتي. دوكو لي سيستم نيرفو ديالو يكون اكتيفا هذوك ذا فايت اور فلايت ولا فريز ريسبونس، ما يقدرش امبوسيبل باسكو سي با لوجيك، هو ما يقدرش يكونترولي هاد العفسه ابار الا فريمون اتان ان تري بون نيفو تاع كونسونطراسيون ولا ميديتاسيون ولا شغل سبيريتواليتي، داكور، ان غران كونترول على لو بسيشيك ديالو. بصح سي we are far from that. ما نكذبوش على روحنا، ما نقدروش نكذبوا على روحنا ونقولوا بلي you can control that. no ما نقدروش impossible. داكور. سوبوزون البنادم هذايا كي كان صغير صرات له اون اكسبيريونس عيانه مع لي سون ايغو، زعما كان في هذيك البلاصه هذيك، وفي هذيك البلاصه فيها لي سون ايغو. لو كان يروح باغ اكزومبل ان سوبر مارشي ولا يروح لكاش بلاصه وفيها هذيك البلاصه دي سون ايغو، لا نيوروسيبسيون ديالو رايحه ديتيكتي هذوك لي كلو تاع لو دونجي، وراهي رايحه تحطو ان فايت اور فلايت ولا فريز ريسبونس. هنايا وين تجي انكسيتي سوسيال تو. لازم تعرفوا بلي حنايا لي زومان كومون اون ريسوا كلش، اون ريسوا لا كولور سون واش رانا نشوفو، اون ريسوا لو غو، ميم لو غو يقدر يفكرنا في عفايس كيما باغ اكزومبل لا مادلين دو بروست، كي كلا المادلين تفكر لو باسي ديالو. هادي سي داخله في لا نيوروسيبسيون. لا نيوروسيبسيون هي لا باز تاع هاد العفسه، داكور. دوكو ثاني نعطي لكم ان اوتر سيناريو. بنادم ما يحملش، صرالو ان تروك مع لا كولور روج، يشوف لا كولور روج يدخل في ان ايتا ديسبري تاعو وين يكون اغريسيف ولا يكون باسيف، ولا ما يقدرش يكون في وحده من لي زيتا ديسبري هذوك، موبيلايزيشن ولا ايموبيلايزيشن، داكور، فايت اور فلايت ولا فريز ريسبونس. هنايا وين ندخلوا في لا لوجيك تاع البنادم. كاين عباد يرياجيس ومن بعد يقولوا له think happy thoughts, think positively. ما يقدرش impossible، ما يقدرش يدير باغ اكزومبل. سي كوم سي كاين نقولوا دي زيغو هكذايا، كاين زيغو انت تحط عليه اسمه، تحط عليه لا كريم فريش ومن بعد تقول انت كولها. نو امبوسيبل، يو كانت دو ذات. ما تقدرش تصوتي ان اون ايتاب باسكو لو سيستم نيرفو ديالك راهو يسيي يخدم عفسه وانت ما خليتوش. ماشي انت سي با تا فوت، مي شغل ما لقاش لوبورتونيتي باش يكمل لو طرافاي ديالو. دوكو واش يبدا يدير، واش بدا دير لا نيوروسيبسيون. كاين لي موسكل تاع لا تيت هادوما، وعندنا ذا ميدل اير باسكو لوغاي ديالنا عنده دي كوش. كاين ذا ميدل اير جو كرو اون فرونسي اسمها لوغاي دو ميليو جو بونس. مانيش اون فرونسي سعفوني شويه باسكو قريت كلش اون انجلي، داكور. هاد لي ريشيرش درتهم اون انجلي. ذا ميدل اير هاديه و لي موسكل تاع الراس. لا نيوروسيبسيون رايحه تريغولاريزيهم نيورولوجيكمون، يعطوا لها نيورو ريغوليشن باش يديتيكتيو هادوك لي سون تاع لو دونجي. دوكو سي كوم سي راك ان فايت اور فلايت all the time. تسمى سي كوم سي راك طول طون على ديفونسيف، ما تقدرش، يو كانت انجوي. على بها العباد هادوك يحبوا، حنايا اللي عندنا تروماتيزم اللي عندنا ما نحبوش نريحوا بزاف مع العباد اي تو، من داك نحبوا نريحوا غير وحدنا، ندخلوا في اون شومبر نغلقوا. على بها هذاك لو سيستم نيرفو ديالنا هو اللي راهو يقيدي فينا باش نكونوا دون ان ليو سيف. ça veut pas dire que le système nerveux راهو يديرنا عفسه عيانه. ça peut dire بلي راهو يبروتيجي فينا، بصح وشنو ما عرفش كيفاش يديرها، ما راهوش attached مع reality، داكور. لا نيوروسيبسيون هي اللي تخدم وحدها. دوكو هذا هو لاسبي اكستيريور تاع لا نيوروسيبسيون. تشوف it picks excusez-moi تصيد واش كاين برا وسكي فاميليي. صارت عفسه صارت اون اكسبيريونس قديمه عندها دي كاركتيرستيك، هذوك لي كاركتيرستيك نعاودو نلقاوهم في لا فري في في لو بريزون، يعاود يتاكتيفا سورتو الا ما حش روحو سيف في هذاك لو مومون تاع بكري. دوكا نروحو لاسبي انتيريور تاع لا نيوروسيبسيون. لاسبي انتيريور تاع لا نيوروسيبسيون كونتريرمون لاسبي اكستيريور نشوفوا واش كاين برا. دوكا نشوفوا واش يصرى لداخل كي تكون الديسريغوليشن، كي ما تكونش البلاصه بيان
بلاصه كي ما يكونش لو كور ولا لو سيستم نيرفو بيان ريغولاريزي. داكور دونك واش يصرا قبل ما نفهمكم نعطي لكم مسكونسبشن وباش نفهموها بيان. لي زيموسيون تاع الانسان كاينها بزاف يدخلوا في هاد المسكونسبشن هذايا، يقول لك باللي لي زيموسيون نحسوهم برا الوغ كو نو، لي زيموسيون ليترالمون نحسوهم في لو كور. يعطونهم نيوروسوماتكس، سوما جاي من لو غريك كي فو دير لو كور، نيوروسوماتكس. توشي باغ اكزومبل توشي بلاصه هنايا تحس بلي عندك لونكسيتي، تحس روح عندك بلي عندك لو ستريس في كرشك، تحس بلي عندك القنطه هنا في رقبتك. دوكو حنايا لي زيموسيون ديالنا نحسوهم في لو كور، يعطوا لهم نيوروسوماتكس. افيك لو دون الفوتور بروش كي نكملوا في هاد لا سيري نزيدو نفهموا بوكو بلوس وعلاش واش يصرا وكيفاش نحسوا لي زيموسيون لداخل، باسكو لوجيكمون لو سيستيم نيرفو فيه تريسيتي ونحسوه لداخل في لو كور ديالنا. داكور سي as simple as it gets. كاين اللي يقول لك دي زيزوتيريك يقول لك باللي لو سيستيم نيرفو هو ذا فاير element ديالنا، يقول لك the bones هما the earth element. داكور كل واحد واش يهضر مي شغل جو تروف كو سي فاسينون. صح دوكا لي زيموسيون نخلوهم ابار. صح لاسبي انترن تاع النيوروسبشن. لا نيوروسبسيون هذه لازم ندخلوا لها دائما من لو كوتي تاع لو سيستيم نيرفو. لا بلوبار تاع لي سونساسيون اللي يجونا سلاش ايموشنز يجونا في الكرش. لا بلوبار ماشي كاع، كاين اللي يجو هنايا كاين اللي يجو هنايا سا ديبون، بصح لا بلوبار لا باز دائما تكون في الكرش تحت لو ديافراغم. لو ديافراغم جاي هنا. بون لو ديافراغم دوك ندير تصويره. لو ديافراغم هذايا سي لورغان اللي يعاون لي بومون ديالنا باش يتنفسوا. لو كان يتكونتراكتا نجبدوا النفس، لو كان يريلاكسي نخرجوا النفس. لو كان زعما عندنا ويك دايافراغم، لو ديافراغم ديالنا يكون بزاف ضعيف ما نقدروش نتنفسوا كيما لازم. داكور صح. هادوما ذا سنسوري اسبيكتس باسكو ذا فيغاس يجوز على لو ديافراغم ويهبط لتحت، يجوز على الكرش. يعيطوا لهم sub diaphragmatic sensory information. Subdiaphragmatic sensory information. Ce sont des informations جايين تحت لو ديافراغم اللي هما لي سونساسيون اللي يجيونا. كيما باغ اكزومبل بنادم كيخاف يقول لك كرشي طاحت ولا كرشي دخلت. داكور دوكو هنس كوم سي فيزيك كوم لي زيموسيون سون فيزيك، واش كاين واش يصرا في لي ثيرابوت يصراو لهم دائما لي ميم سيناريو. العباد اللي دائما يروحوا على جال لونكسيتي ولا يروحوا على جال ان تروك تاع mental health دائما يلقاو عندهم دي بروبليم تاع النفخ، ديستونسيون غاستريك ولا لو كولون، irritable bowel، لو كولون نيرفو. وبزاف لي زالجيريان عندهم لو كولون نيرفو. و you might ask why، تقدر تسقسيو علاش وتلقى لي ريبونس. باسكو حنا سي با كوم سي لو باي ديالنا ما جوزش بزاف لي تروماتيزم وشغل unhealthy، اون اي ديكونيكتي ايموسيونيلمون. واحد ما يهضر على لي زيموسيون، واحد اللي يروح عند البسيكولوج يحسوه مريض ايتو. دونك there is a myriad of things اللي يخلونا مرض هكذايا. وكاين ثاني باغ اكزومبل لا دياري ولا لا كونستيباسيون. لا دياري ديجا باغ اكزومبل سي اون اكسبريسيون، يقول لك خريت تحتي من الخوف. سي ليترالمون هاد ليكسبريسيون هذه عندها معنى. دوكا كي في ذا polyvagal theory عندها معنى، يقول لك I shit myself you know. هادوما ce sont des symptômes ماشي لي كوز. على بها كاين ان بروبليم في ذا ميديكال اندستري. كي تروح لو كوتي تاع ميديسين واش يديروا يمدوا لك دي بيلول باش يجيريو لو سيمبتوم اي نون با لا كوز. مانيش نقول لكم باللي the field of medicine is bad no je ne suis I'm not a doctor au contraire يعرفوا كلش خير مني. بصح وشنو دوكا واش لحقوا فهموا باللي كاين دي تروك امراض اللي عندهم صافي لونطون حنا نجيريوهم من لي سيمبتوم بصح ما نروحوش لا كوز ديالهم. داكور دوكو واش معناتها هادوما لي سيمبتوم هادوما؟ bien sûr ce sont des symptômes تاع une cause émotionnelle تاع fight flight ou la freeze response. D'accord, c'est comme si le système nerveux ديالك راهو يقول لك اسمع صافي لونطون
ملي صارت هذيك العفسه بكري ما حسيتش روحي اون سيكوريتي دوكو راني غير فايت اور فلايت والماكله ديالك مانيش نقدر نديجيريها بيان باسكو عندي ريلاسيون مع دكات مع ليستوما ديالك الا انا نكون مهاوش ليستوما ديالك تكون مهاوش انت تاني دوكو اسمع راني نبعث لك لي سينيال هاد لي سينيو هادوما تاع واسمو تاع irritable bowel من النفخيتو باش نقول لك بلي I'm not safe خليني نحس روحي سيف ريلاكس باش تخلي الماكله تجوز كيما لازم داكور ليترالمون هذه هي العفسه اللي رانا حابين نلحقوا لها مام دي سيمبتوم كاين باغ اكزومبل اللي عندهم ادرينال فاتيغ لا فاتيغ كرونيك تقدر تكون غير باسكو انت راك فايت اور فلايت اول ذا تايم راك طول طون فايت اور فلايت خايف داكور كاين اللي باغ اكزومبل يوجعهم ظهرهم يوجعهم ظهرهم باسكو عندهم بزاف لا طونسيون بزاف لونكسيتي بزاف الزعاف يجي في الظهر باسكو لي غلوند سورينال جايين هنايا في هاد لا بارتي تاع الظهر the lower back داكور دي adrenal glands لي غلوند سورينال جايين سور لي ران سورينال يخرجوا الادرينالين ويخرجوا لا كورتيزول داكور تاع الانرجي تاع الزعاف تاع لاغريسيفيتي الا رانا طول طون في هذاك ليطا ديسبري لو كور ديالنا راح يمرض انا رايحين نمرضوا لا سونتي ديالنا فيزيك ماشي جايه غير من ايتينغ هيلثي تو لازم ناكلوا هيلثي بيان سور ميم سي انا مانيش ناكل بزاف هيلثي كيما لازم مي معليش لازم نعرفوا واش راهو يصرى مي لو كونسيبت سي كو لا سونتي مونتال elle affecte كلش تقدر تكون سونتي مونتال سونتي فيزيك داكور as above so below as within so without again the vagus nerve bi-directional relationship اوكي صرا من الفوق للتحت ومن التحت للفوق داكور صح هنايا لا سول فاصون باش نسلكوا روحنا من هاد ليطا ديسبري هذا من هاد الامراض من هاد العفايس سي كو نخلوا لا ماشين ديالنا اللي هي لو سيستيم نيرفو ديالنا تكمل لو طرافاي ديالها باغ اكزومبل لو سيستيم نيرفو ديالنا الا شفيتو درت لكم هذيك في لا فيديو اللي فاتت تاع دي امبالا بالك نعاود نحطها امبالا جرى موراها لو ليون هذا ولا بونتير كانت ان فريز ريسبونس ومن بعد كيف فطنت بدات تنفس وبدات ترعد هذاك كي بدات ترعد لتما هذاك سي كوم سي خرجت لينيرجي ديالها مشات ذا فايت اور فلايت ومن بعد راحت هربت لتما وين it looked for safety اني سور كي راحت هذيك كي راح لومبالا هذاك امبالا هذاك راح يحوس على connection مع other impalas باسكو حنايا كيما قلت لكم the ventral vagal circuit يحوس على connection لا سول فاصون سي كوم سي لو كان زعما من نمشوش لاسبي هذاك ديالنا لو كان نخلوهم بلوكي دائما ما نحسوش روحنا سيف ما نكسبيريموش روحنا دائما رانا رايحين نمرضوا ونحسوا هذوك الامراض ومن بعد سي كوم سي اون ماشين انت شعلت اون ماشين باش تخدم ان تروك ومن بعد ديك لا ماشين بلوكات انت واش لازم دير لها الزيت دير لها شويه زيت باش تمشيها ابخي تريباريها سي لا ميم شوز بور نو لازم نحوسوا على دي زاسبي تاع سيفتي وشنو هما لي زاسبي تاع سيفتي نعطي لكم بريفمون قبل ما نهضر عليهم في دوطخ فيديو كاين لاسبي تاع لا بروزودي سي تو سكي ميلوديك tout ce qui est mélodique qui veut dire par exemple humming par exemple بنادم يكون relaxed معك يسمعك في هذاك l'état d'esprit تاع الخوف تاع fight or flight ولا dissociation تاع freeze response يسمعك يعطي لك visual cues تاع الضحك ولا eye contact كما قلت لكم eye contact il est très important ولا يمد لكم sens des aspects sonores تاع la sécurité كما par exemple une voix calme ماشي يقول لك ريح ما كالمي روحك انت تما تزيد تدخل بزاف في fight or flight هاد العفسه على بها باغ اكزومبل لو كان نخمو في لي بيبي اللي ما يقدروش يهضروا ما عندهمش اون لونغ لا مامون تروح عند البيبي هذاك باش تكالميه ماشي كي تقول له اسمع كالمي روحك يتكالما نو باسكو ما يفهمش اللغه دوكو واش يدير البيبي داز نيوروسبشن ديالو تحوس على لا فوا هذيك تاع كالم تاع لا مامون هذيك ولو توشي والاي كونتاكت باش يتكالما سي با في لو كونتوني سي في لو كونتكست ولا سي في لا فاصون اللي ديرها على بها باغ اكزومبل كي يجي واحد هكذايا ما يكونش مليح ولا ان بون تري بون ثيرابوت ماشي يقول له معليش كالمي روحك صح لو فيرب قال له بلي كالمي روحك صح سي سا دوا ايت راسيورون
بصح نو لا فاصون اللي قالها معليش كالمي روحك. بصح لو كان يقولوا معليش شوف فيا راك اون سيكوريتي هنايا كاع واش راك حاس دوكا معليش باسكو سي لو سيستيم نيرفو ديالك هاو يرياجي بهاد لا فاصون دوكو راك سيف هنا ما تخافش. هذه سي اون فاصون تاع بروزودي يعيطوا لها داكور لا بروزودي. دوكو هذا هو لاسبي انترن تاع النيرفس سيستم. دوكا لو troisième niveau هو النيفو تاع the pain la douleur. وشنو هي la douleur؟ دوكا سهله كيف فهمنا هذوك لي دو اسبي نفهموا la douleur وشنو هي. la douleur c'est littéralement when we don't go with the flow. لو كان زعما نحسوا يجينا اون ايموسيون ولا a pain بعد واش نديروا نهربوا منه ونبدلوا شغل لا ديريكسيون ديالنا. the nervous system ما راحش لا نيروسيبسيون ما راحش تقول لك سي بون سا نو. لا نيروسيبسيون راهي رايحه دائما تتفكر على بها وي ار نوت هابي على بها وي ار ديبريسد باسكو رانا ان فريز ريسبونس داكور. انا ان فريز ريسبونس ما راناش فريمون كونكتد واش راهو يصرى. والعيبات تاع بكري كانوا باغ اكزومبل بنادم هذوك اللي عايشين في لي تريبو وكانوا يبوجيو بزاف. كان عندهم ان مود دو في ماشي كيما تاعنا سيدونتير. احنا سيدنتاري ما نبوجيوش بزاف. دوكو الشحنه هذيك الكهربائيه اللي فينا لينيرجي لا ديشارج ما تروحش. يا با اون ديشارج يا كو ديشارج على بها باغ اكزومبل وي ثينك ا لوت اي تو داكور. باغ اكزومبل نعطيكم لو كونسيبت تاع perception et neuroception. La perception يقول لك كاين لو كونسيبت تاع being present in the moment. be present in the moment. Okay, what is the وشنو هي la différence بين être présent dans le moment ou ne pas être présent dans le moment. C'est the fact that we think. Meditation كي تريح دير ميديتاسيون تسيي ما تخممش بزاف كيما موالف تخمم. ما نقدروش ما نخمموش بصح شنو تنقص في التخمم ديالك ما يكونوش بزاف لي زيدي. دوكو هنايا from a polyvagal theory perspective être présent dans le moment being present in the moment c'est ندخلو في la neuroception we release it we go with the neuroception. على بها كي ندخلو نديرو من داك meditation نبداو نبكو من داك نحسو anxiety باسكو رانا connected رانا نكونيكتيو مع هذاك لاسبي اللي هربنا منه صافي لونطون دي ايجو ديالنا اللي هو the perception هي دي ايجو ديالنا. هربنا بصح واش دائما نعاودو نولو لا نيروسيبسيون. و اشاك فوا نمشو كونتر لو كورون تاع لا نيروسيبسيون ما نكسبريميوش لي زيموسيون ديالنا وي فيك ات كيما هذوك اللي يقول لك ام لون وولف نعيش وحدي انايا راك هو هي نيدز كونكشن باسكو ما لقاهاش على بها اي سو بروتيج. لا نيروسيبسيون ديالو تبروتيجيه تقول له اسمع ريح وحدك ذا فريز ريسبونس. لو كان ما نكونيكتيوش مع هذوك لي فغي اسبي ديالنا هذه هي authenticity سي اتر اون كونيكسيون مع neuroception. تسمى هذا هو pain c'est going against the current of things. دوكو لا بروشين فوا راني رايح ندير لكم فيديو على لي تروماتيزم شنو هو لو تروماتيزم. ميرسي بوكو جيسبر كو تعلمتوا عفسه من هاد لا فيديو. جو بونس كو اليوم هضرت خير من لا فيديو اللي فاتت باسكو لا فيديو اللي فاتت I was stressed كنت مليح بزاف. Thank you. May my seeds become your trees. Merci beaucoup. I never